كل اصحابي اشتغلوا وانا ما اشتغلتش، صحباتي البنات اتجوزوا وانا ما اتجوزتش. وبعدين الواحد ساعات يتضايق اكتر، ده برضه اللي كان مموت نفسه في الشغل بس ستريت كده ودايركت ما يترقاش، والحراميه والنصابين والمش عارف واللي بيضربوا ريبورتس مش عارف ايه هم اللي يترقوا. فاللي عايز اقوله انه مش دايما اللي بيحصل الاول معناه ان هو الاحسن، يعني مش باللي بيلحق. مين قال انه عشان فلانه اتجوزت قبليه تبقى هي احسن مني في حاجه؟ مين قال ان اللي اشتغل الاول او اللي اترقى الاول هو ده الاحسن؟ فاللي عايز اقوله في الاخر ايه، مش دايما اللي بيحصل الاول هو ده الاحسن، ما هي مش بالاول. فانت كل حاجه هتيجي في وقتها، يعني التايمنج مش مؤشر على حاجه. يعني مش اول واحد بيشتغل هو احسن واحد، ومش اول واحده تتجوز هي احلى واحده او احسن واحده. لان انت ما تعرفش اللي هي دلوقتي دي متجوزه وانت مش متجوز مين مبسوط اكتر، انت ما تعرفش. ممكن على فكره تكون مبسوط اكتر، واللي اشتغل الاول ما تعرفش برضه مين مبسوط اكتر. مش بقول بقى العكس ان هو ايه، اه هو بيشتغل بس انا ما اشتغلتش بس هو اكيد مش مبسوط. ليه يعني؟ هو ممكن يكون مبسوط برضه عادي، وانت مبسوط برضه في حاجه تانية يعني. فيعني الخلاصه بس دي انه سيبك من فكره مين اللي حصل له وانا لسه ما حصليش، لان دي مش معناها اي حاجه.